تلومي فيا انا شعرك حرشك لك بالكل. ساي السلام عليكم. les bébés قسما بالله les bébés نعطيه. الو السلام عليكم، مالكم شخصكم؟ انا معاكم. معك ممثل تاع الجزائر الخضراء. يا لطيف، شنو بديروا عندنا؟ مالكم شخصكم؟ فوتي لي العربي والخليفة. ماشي انا عندها صوالح. اسمعي، لازم تفوتيه لي ونقول لك حاجة، عندي امانه نقولها له. شا تقول لها امانه؟ شا عندك؟ شا بتجيب؟ جبت لها gâteau sec، جبت لها غريبيه، شا جبت لها؟ قولي لهم بلي البرلمان هذا ماشي ملكية تاعو، فهمتي؟ ملكية تاعنا، حنا ملي كنا في البرلمان نطلعوا هاد اليد، نزيدو نطلعوا هاد اليد، بيطا نتكسلوا، ما طلعنا للزوج، الو تسمع فيا، طلعنا للزوج. حنا من حقنا نولوا باسم القانون، فهمتي؟ قانون اللي يحميكم، قانون اللي يحمي المغفلين، حنا كنا وقضبناها وحنا الافلان، عباك باللي حنا مكتلة الافلان يبغونا كاع الناس كاع الجزائريات، وحده حركت لها شعرها ما دات لي والو. ما دارولك والو ياك؟ واخا عندي حصانه دبلوماسية. عندي الحساب هراس، عندي الحساب هراس، غادي نخلع باش النهار اللي قلت انا غريبة قصاص باش يعرف انا غريبة قصاص. عندي ودن واحدة طرشه واحدة تسمع غير الاذان، انا غريبة قصاص. انا numéro حافظاته لما حافظاته numéro انا نشوف. الو الو عمي عدا ça va؟ عمي ça va؟ الحمد لله، وانتيا؟ وراك راني في الدار. شكده؟ راني قاعد نشوف تلفزيون. شك تشوف؟ راني نشوف تيفوت لاموح. ها؟ شك تشوف؟ تيفوت لاموح. عرفتي بير هادوك. قلت علاقة شريقة بعد اللقاء. هذاك ايه رزقي 50 سنة هو مزوج ما طلق ما والو، la belle fille. هذيك عيطوا لها l'amour fidélité. كاينة عمري كاينة العقوبة لينا. قولها. ما نقول لك سيف هاز. قولي لي. ما تأمنش عقلك، ما تأمنش، غادي تنخلع تنخلع. وشنو هادي la surprise اللي تخلعني؟ خطبانة. كيفاه؟ خطبانة. شكون هذا اللي خطبك؟ لا ماكرة. شكون اللي ماكرة؟ لا ماكرة اللي كان هنا، اللي كان يبيع الزطلة هنا ومن بعد راح فرنسا. والله ما تحشمك كيف تخليه مقيد يشد الرجال المولود كاع تروحي تدي هذاك اللي ماكري. ما وقتها اخويا قدمني بويا يقول لي من وين انت ما عنديش. راك عارف ولا ماكش عارف؟ مش حال وحنا كيف كيف، مش حال. من اللي بلغنا؟ من سن البلوغ. اللي بلغنا وحنا كيف كيف. اما بك بلي جوز. انا كنت رقيقه قبل ما نولي قبل هاي، وهنا بزاف ما قديتش بها نروح هنا في الحومه. ليك شكون فيها عوده عوده، على كاين غير عوده. ما جبدني من الشعر قال لي عامري، هاو عمرك جبدها من الشعر، هاو هكا يقارغ. على ما قلت لي شكون سما تما كنت راح نضرب السيد. عمري خفت قدك نهار في البيس ريسيفر قلت لك بالبونيه قدامك. لا لا مشينا ضربته بالدماغ، طحت راسي في يدك في سقلته. ها تاقل نهار تعرفت انا وياك. هذيك جوريا الو بليان. وتاقلنا هكا كان الزيكو مطردك في الحومه. ايه ومن بعد انت يا اخي باباك هو اللي طلقك الزيكو زعف ما عطاولو السكنة. profitez من الحصانة، انت غير تخرجي من الحصانة يورولك ينحولك نناك. كيما كنتو تبروفيتو انتم راكم باغيين تولوا عجبتكم بلا كلاب دي بان والمايويات، ما تخلصوش الضو تريسينتي l'auto l'essence، قسما بالله ما تشوفوا حبه ياكلكم الدود. نولوا باسم القانون وانتم لازم لكم هراوه، هذا ما كان. هراوه؟ انت لازم لك البقلاوه. ايا اسمعي قلت لك الا تما وصلي له الامانة وقولي له نعاود له. شكون سعيد الخليفة؟ كيف السكرتيره تاعو ما تعرفيش اسمه؟ العربي العربي. قلت لك كنت لابس تاباط. كنت لابس les bottes هداهم اللي جدي في عيد الشجرة اوفور. فتاه؟ هداهم اللي جدي في عيد الشجرة parce que قريت مليح جيت الاخر. عمري على بالك بلي قلبي راه محروق عليك. كيف هنا 12 عام وانا معاك درنا كلشي في رحابه. غادي ديني لهناك. دوك انت علاش تقبلي بها؟ قبلي تما راهو في la crise، كل شوية يطيح واحد من crise، la crise la crise la crise. انا بين درت عند هذا انا بين رحنا خونا الريحة. انت تخوني الريحة. دوك انا نشوف واحدة ما دخلش اخرى ولا مالي نزوج بها قسما بالله قرب المعبويه غير تنسيها مقيدش. عمري ما غاديش نبدلك انا ما نسلحش هيك عمري. تلاقى عند بلوك اليوم تاليا. كيف تاليا تسمى اخر لقاء؟ وصح شوية جيب لي معاك شوية جو شوية كاوكا. فليكسي لي 40 ميل. انا ما نجيب لك والو. كيف انت بعد تبدليني بلي ميغ؟ عمر اي. نعالبوه لا ميغ نعالبوه لا ميغ نعالبوه. صافي تقعدي معايا؟ فليكسي لي تاع 200 ميل بين دير كونيكت. بصح تنحي هذوك مصدق. تنحي المصدق. لا دروك غادي ميغري كنت بكري كنت ادراري دروك ميغري تولي 33 مليون تدفع المهر. حنا بمقالتو نعيطوا لها سعيد عزيز علينا. بصح سبحان الله طحتي في هذاك المخرج. انا نقول لك حاجة قسما بالله كم تعاودوا طلعوا يديكم غير بيطانكم غير ما كان لا تحسنوهم parce que ما غاديش طلعوا يديكم. السلام عليكم. انول كوبات. اسمع يا عمري، نديرو حبسه سابا. شوف نفليكسي لك 200 mille، ما تزيديش تحكي لي كاع خطبني الشاوي ولا خطبني حتى. عمري فليكسي قاسم بالله، فليكسي 200 mille سيمانه باش نهضر لك كاش واحد، حتى تكمل 200 mille نهضر لك. هاي سما كيف انت دوك ديري لي في السانطوج؟ ها؟ ديري لي السانطوج. سانتاجا؟ لا chantage، تما دير هذه ولا ما. لا chantage، هذا غير فرنسي عمري. ابغاك بلا انا شيخ تاع فرنسي. لا باين راجل مسقم تاع وقته. تيو عمري. واه. هضرنا كيف كيف، سبحان الله، موت عليك موت عليا. عمري. داك البوط وين راه؟ ايه البوط هذاك عباك واش درت به؟ بعته باش فليكسيت لك 5000 هذاك النهار. بصح هكا من تقلعهم منها تقول يقولوا كي حبه تاع مادلك الله يحفظها اسطى. الراجل طبع ريحته. شا؟ راجل طبع ريحته. هاو طبع ريحته، طبع جيبه ماشي ريحته خانزه. هيا خلاص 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 خلاص، دوك نفليكسي لك صاي، يا برك يا. عمري عندي deuxième appel. deuxième appel من؟ اللي ما يقرا. واش تقرا؟ الو. غير على ما يموت بالغير. يموت بالغير، انا ما خطب لي لا ما قرا لا والو، انا كره حسبوني اني جاي، ما كاينش كاع اللي يشوف فيا، انا اضراري ما خطابنيش، ما حدش كاع الزهر. كون ما يديريش وقايدش. الموت. الو الو، لا بغيتي تضحكي تفاجي وتفهمي. الو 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 الو، معنا سيمو خساني وعماد بن شني.